Bonjour chers élèves, alors aujourd'hui je vais vous expliquer la leçon numéro 2 de la matière du physique-chimie. Très bien, alors cette leçon intitulée les trois états de la matière, الحالات الثلاثة ديال المادة. Donc هنايا je vais apprendre à إذا في الدرس هذا أشنو نتعلمو connaître les états physiques de la matière، نتعرفوا على الحالات الفيزيائية ديال المادة، distinguer les états physiques de la matière، نميزو بين هاد الحالات ديال المادة، connaître les propriétés physiques de chaque état، نتعرفوا على الخصائص الفيزيائية ديال كل مادة. دونك هاد الدرس هذا باش ندير لكم انه امتداد الدروس اللي كنتو شفتو ديجا في النشاط العلمي، يعني هاد الحالات الثلاثه راكم دايره شفتوهم، يعني هنايا غنشوفوا غير بعض الخصائص وكيفاش كنميزو بيناتهم. Très bien. Les états physiques de la matière, je pose une question. Sous combien d'états de la matière, sous combien d'états la matière qu'on trouve autour de nous peut-elle exister؟ قال لك هنا شحال من شكل ديال الماده اللي كاين من حولنا نقدروا نوجدوا. دونك هنايا جو بروبوز اون ريبونس، نقترح واحد الجواب. دونك هنايا دابخي لو تيتر لي تخوا زيتا، دونك غنشوفوا تخوا زيتا دو لا ماتيère ou bien trois formes de la matière. Très bien. Alors, on va analyser un document. J'analyse un document. Observez هنا هاد les images هادي اللي كي دايره. عندي هنايا لو صابل يعني الرمل، عندي هنايا لي بيير لو لي، عندي هنايا واحد البالون غونفلي بار لير، عندي هنا ان مورسو دو بريك، عندي هنايا لو فو. تري بيان. إذا هنايا قال لك انديكي كومبيان دو فورم كوريسبون على ماتيير، عطيني شحال من شكل كاين ديال الماده اللي كاين في هاد لي زيماج هادو. لاحظوا معايا هاد لو صابل كي داير سوليد يعني صلب، هاد لي بيير صلب دونك ها فورم واحد، هاد لو لي كي داير ليكيد يعني غاز ها جوج، يعني سائل عفوا ها جوج. هاد النفاخه هادي باش عامره بالهواء ليغ إلي غازو، يعني ليغ برون لا فورم دان غاز، يعني عنده الشكل يعني الشكل ديالو غاز، يعني هاد ثلاثة، وهذا كذلك سوليد وهذا غازو. تري بيان. إذا هنايا لي فورم دو لا ماتيير عندنا 3 فورم، دونك هنايا vous allez mettre 3 formes. Très bien. Indiquer le corps qu'on ne peut pas saisir avec les doigts. قال لك هنا عطيني أو les corps qu'on ne peut pas saisir avec les doigts. عطيني يعني الأجسام اللي ما نقدوش نشدوها بالاصابع ديالنا. لاحظوا معايا لو صابل نقدروا نشدوه ولا لا؟ الا شديت الرمله بالاصابع ديالي دونك وي، ولكن كنشدوه بارسيالمون يعني جزئيا، شي كنقدروا نشدوه شي ما كنشدوش. لي بيير وي كنشدوه، ولكن لو لي ما كنشدوش بيدينا، ما نقدروش نشدوه. هنا لو غاز ما نقدروش حتى نشدوه، لو بغيك نقدروا نشدوه بصبعنا، هنا لو غاز ما نقدروش نشدوه بصبعنا. تري بيان. إذا لي كور كون نو بو با سيزير افيك لي دوا شحال شنو كاين واحد جوج تخوا لو لي، لو بالون، لو بالون ديرو لو بالون اي لو فو. تري بيان. انديكي لي كور كي سون على l'état solide liquide gazeux. عطيني لي كور يعني الأجسام في الحالة الصلبة السائلة الغازية solide. شنو كاين لو صابل لي بيير مورسو دو بريك. تري بيان. كاين تخوا ليكيد، كاين لو لي غازو، عندي هاد البالون غونفلي دو غاز، وعندي هاد لو فو هذا. تري بيان. Alors je retiens. La matière existe sous 3 états physiques: l'état solide, l'état liquide et l'état gazeux. قال لك المادة توجد على شكل 3 حالات، على 3 حالات فيزيائية: الحالة الصلبة، الحالة السائلة، الحالة الغازية. Très bien. Propriété physique de l'état solide. نشوفوا الخصائص الفيزيائية ديال الحالة الصلبة. Je pose une question: peut-on saisir tous les solides avec les doigts؟ واش نقدروا نشدوا كاع لي سوليد او الأجسام الصلبة بالأصابع ديالنا؟ هنا je propose une réponse. كاين اللي غيدير وي، كاين اللي غيدير نو. On va faire cette expérience. Je réalise une expérience، يعني expérience هي تجربة. إذا غنقوموا بهاد التجربة هادي on dispose des corps solides suivants. عندنا هاد لي كور هادو اللي كتشوفوا في الصورة قدامكم. observez les différents solides. لاحظوا هاد لي différents solides أو هاد الأجسام الصلبة المختلفة. saisir ces solides avec les doigts et observer. شدوا هاد لي سوليد بصبعكم. اذا تجربه تقدروا ديروها بوحدكم في شي فو، يعني غتشدوا واحد قطعه الثلج، واحد ستيلو، لي لونتي، لا بيل، لو صابل،
وغتشدهم بالاصابع ديالك. وشنو غتلاحظ؟ on dispose d'un péché et d'un verre à pied. هنا يعني هنا كنحضروا واحد لو بيشي هو هادو كيتسموا الاواني المخبريه، يعني اللي كنستعملوهم في المختبر في لو لابوراتوار باش نديرو لي زيكسبيريونس او لي مانيبيولاسيون. تري بيان. إذا هنايا on dispose d'un péché et d'un verre à pile. Le verre à pile هو هذا. Placer la pile et le sable dans le péché. La pile et le sable غنديرو في هاد le péché هذا puis dans le verre à pile ومن بعد غنديرو في هذا. ولاحظوا observez تشوفوا شنو غادي تلاحظوا. دونك تري بيان. j'observe et j'interprète. هنا ألاحظ وأول، يعني تنأول داكشي اللي شفت تنعطيه واحد المعنى. parmi les solides observés من بعد من بين هاد لي سوليد اللي لاحظنا on touche en vert غدورو على بالاخضر ce qu'on peut saisir avec les doigts دوك اللي نقدروا نشدهم بالاصابع ديالنا en rouge وبالاحمر هادوك اللي ما نقدروا ce qu'on ne peut pas saisir avec les doigts اللي ما نقدروش نشدوهم بالاصابع ديالنا. لاحظوا معايا هذا الثلج وي نقدروا نشدوه بالاصابع ديالنا on peut la saisir avec les doigts. إذا غنلولو اونكادريوه بلو روج. هذا وي تا هو بلو روج، هذا نو. لي لونتي on ne peut pas la saisir avec les doigts. إذن كنشدو شويه دونك بارتيالمون تقريبا نو. هذا وي، هذا نو. داكوغ. إذا لي وي اللي نقدروا نشدو بالاصابع ديالنا غنتونغيوه بلو روج، واللي نو غنتونغيوه بلو فير. دونك هذا روج روج فير روج فير. تري بيان. Schématiser sur les documents 1 et 2 selon la consigne donnée le résultat obtenu. هنا قال لك les documents 1 et 2 selon la consigne donnée le résultat obtenu. هنايا غادي نشيماتيزيو يعني على هاد les documents 1 et 2 selon la consigne donnée على حساب هاد لي كونسين اللي عطيناهما. عندي هنايا اون بيل، هنا عندي هاد لو فيغ ا بي، عندي هنايا لو بيشي، هنا لو صابل، لو فيغ ا بي، لو بيشي. كو بوتون كونكلور؟ يعني هنا شنو نقدروا نكونكليو؟ هنا لاحظوا الا درتو هاد لا بيل هادي هنا وهنا شنو غتستنتجوا؟ او هذا وهنا لاحظوا البيل الا حطيناها هنايا يعني غتجينا ما غتشدش ليا هاد الشكل ديال هاد لو فيغ هذا او الشكل ديال الشكل ديال الوعاء. بينما هاد لو صابل هذا الا درتو هنايا غياخد ليا هاد البلاصه كامله، يعني غياخد لا فورم ديال هاد لو فيغ هذا. وكذلك هنايا يعني الا خويت الرمله هنايا غتشد ليا كاع غتشد الشكل ديال الوعاء، مفهوم؟ اذا بينما هاد لابيل هادي نو غنحطها ما غتشد تاخدش لا فورم ديال هاد لي زوتيل هاد لو فيغ وهاد لو بيشي. Très bien. En utilisant le vocabulaire suivant, forme هنايا قال لي نستعملو هاد الفوكابولير هذا. citer quelques propriétés physiques pour les deux formes des solides. غتعطيني بعض الخصائص فيزيائيه بالنسبه لهاد جوج الاشكال ديال لي سوليد. تري بيان. اذا من خلال التجارب شنو شفنا؟ كاين دي سوليد كون بو لا سيزير افيك لي دوا، وكاين دي سوليد كون بو با لي سيزير افيك لي دوا. كاين بعض الاجسام الصلبه اللي نقدروا نشدوها بالاصابع ديالنا وحده نو. دونك هادو اللي تنقدروا نشدوهم بالاصابع ديالنا كيتسمى سوليد كومباكت. فوالا بحال ما هادي سوليد ديزولي تري بيان سوليد كومباكت. هذا تيتسمى جسم صلب متراص يعني بحال لابيل، يعني ما تنقدروش نشدوه بالاصابع ديالنا. وسوليد ديفيزي هو اللي ما تنقدروش نشدوه بالاصابع ديالنا، هو لو صابل باغ اكزومبل. يعني دي دو فورم تعقلوا لا بروبريتي ديال لي دو فورم او لي بروبريتي تاع هاد لي دو فورم هادو شنو هما. هذا شنو تيدير واش عنده واحد الشكل خاص ديالو، يعني ما تيشدش ليا لا فورم ديال هاد لو ريسيبيون هذا كيتسمى الى اون فورم بروبر، عنده واحد الشكل خاص. ولكن هذا ما عندوش شكل خاص، هذا il prend la forme du récipient، يعني تياخذ الشكل ديال لو ريسيبيون. تري بيان. اذا هذا اللي عنده هاد لو سوليد كومباكت يعني هذا ما تياخذش ليا لا فورم، عنده اون فورم بروبر. وهذا هاد لو سوليد ديفيزي ولا لو سوليد نون كومباكت هذا تياخذ ليا لا فورم دو ريسيبيون، يعني ما عندوش شكل خاص ديالو.
داكوغ. الوغ هنا قال لك استعمال هاد المصطلحات غتعطيني بعض الخصائص الفيزيائيه ديال هاد لي دو فورم سوليد، يعني هاد لي دو فورم ديال رسام الصلبه. هاد لي دو فورم شنو هما؟ سوليد كومبا و سوليد ديفيزي. تري بيان، عطينا هنا فورم بروبر يعني شكل خاص، سوليد كومبا يعني صلب، يعني جسم صلب متراص، سوليد ديفيزي يعني غير متراص، entièrement saisi par les doigts يعني كنشدو كامل بيدينا، partiellement saisi par les doigts. دونك هنا شنو غادي نديرو les propriétés تاع le solide compas, deux points. Donc je vais écrire لاحظوا معايا، vous allez mettre عندي solide compas. شنو ندير قدامو شنو هو solide compas؟ شنو قلنا هو الجسم متراص، اذا entièrement saisi par les doigts، اذا il a une forme propre. نديرو قدامو je vais écrire il a une forme propre يعني عنده شكل خاص، et il est entièrement saisi par les doigts، et entièrement ou là elle est entièrement saisie par les doigts. D'accord? Elle est entièrement saisie par les doigts. D'accord? هذا بالنسبة للسوليد كومبا. السوليد ديفيزي سهل، سوليد ديفيزي ولا تنقولوا ليه سوليد نون كومبا. هذا شنو غندير قدامو؟ il est partiellement saisi par les doigts، يعني غندير partiellement saisi par les doigts. هادو هما لي بروبريتي ديالو، partiellement كنقولو saisi par les doigts. دونك تكملوا هاد الفراز هادي. تري بيان. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. لا فيديو بروشين ان شاء الله je vais vous expliquer cette partie des propriétés de l'état liquide. Très bien. Alors هنايا نقرا لكم je retiens les solides compas qui peuvent être saisis entre les doigts ont une forme qui ne dépend pas du récipient qui les contient. On dit qu'ils ont une forme propre. قال لك هنا هاد الأجسام المتراصة اللي تنقدروا نشدوها بين صبعنا ont une forme، عندهم واحد الشكل اللي ما تياخدش الشكل ديال لو ريسيبيون، هو الإناء أو الوعاء كي لي كونتين، يعني اللي كنديروه وسط منه. on dit qu'ils ont une forme propre، ونقول أنهم عندهم واحد الشكل خاص. Les solides divisés prennent la forme du récipient. هاد لي سوليد نون كومبا أو الغير متراصة يعني تياخدو الشكل تاع الوعاء كي لي كونتين اللي كنديرو وسط منهم. لي سوليد ديفيزي نون با دو فورم بروبر، يعني ما عندهمش اون فورم بروبر. الوغ جيسبر كو سيت فيديو فوز ا ايتي اوتيل. الوغ ان شاء الله نتمنى نكون تنشرح لكم هادشي مزيان، واللي ما فهمش شي حاجه خليها ليا في الكومونتير. على بروشين فيديو ان شاء الله.